اهلا بكم. زي ما انتم شايفين كده حبايبي، ده اسمه طير. ده طير بيجي من السنة للسنة، في الشتاء بس. فانا حبيت اطبخ طير. فبصراحة بقاله فترة كبيرة جدا جدا ما شفتوش وما اجاش. كنا بناكله كتير جدا الاول، واكبر من ده كان شبه البط وبالطريقة ده. دوت الطير المهاجر اللي بيسموه الطير المهاجر. زي ما قلت بيجي من السنة للسنة. ده متوصى عليه عشان كان نفسي اكله، فوصيت عليه انه يجي. وبعدين ده عشان صغير، ده اسمه فراخ غيب. ده بالذات اسمه فراخ غيب، انما التاني كبير غر كده شبه البط. فانا حبيت اعمله معاكم عشان تعرفوا الطير. اللي ما يعرفش الطير ومعنى الطير، انا حبيت اعمله معاكم. زي ما انتوا شايفين كده، ده متنضف جاي لي زي ما انتوا شايفينه كده متنضف. فانا حبيت طبعا لازم، ده زفر ما بياكلش الا سمك من البحر، فطبعا لازم يتغسل كويس جدا وكذا مرحلة عشان يطلع مننا نعرف ناكله اصلا، وما تشمش ريحته زفارة ولا حاجة. جاي زي ما انتوا شايفين كده، مش نضيف من جوه، مش نضيف من جوه ولا من بره ولا اي حاجة. فده هيتغسل على كذا مرحلة عشان نعرف ناكله زي ما انا قلت. فاول مرحلة معانا هنبدأ بيها. اول مرحله معانا حبايبي زي ما انتم شايفين كده، هننزل بميه، نحطه في ميه وبعدين ننزل بكوبايه خل. دي اول مرحله معانا. هو بيتغسل بمراحل كتير قوي، بس انا حبيت اوريكم واحده واحده. ده طير زي ما انا قلت، مش اي حد بيطبخه، مش اي حد يعرفه. آه بورسعيد بس حبايبي اللي بتعرف الطير ده. ده من بورسعيد، بورسعيد بس اللي تعرف الطير ده، وبحيرة المنزلة والبلاد حوالين، اللي حوالين بورسعيد كلها هي اللي بتعرف معنى الطير، مش اكتر من كده. لكن بلاد تانية ممكن ما تعرفوش اصلا. فاول مرحلة معانا هنغسلها ونرجع تاني. زي ما انتوا شايفين كده حبايبي، ده اول مرحلة معانا. طبعا اخد وقت كبير، مش قليل. زي ما انتوا شايفين كده من بره ومن جوه ودي الزور كان في معظمه في الزور، وفي الحتت اللي في الجناب اللي انتوا عارفينها ديت. وبعدين في حته في الطير نفسه، او في الحمام برضو بنعملها كده. الحته دي لازم تتقطع. الحته دي في ناس كتير عارفاها من بورسعيد، واللي عارف تنظيف الطير او الزفاره دي بتبقى في المنطقه دي بالذات لازم تشال. بتتقص كده بالمقص من ورا، دي بتبقى نتيجه زفاره. وبعدين الطير زي ما انتوا شايفينه كده جاي بريش صغير. فهو لو كان اجالي بصراحه بالريش كله كامل كنت انا نضفته صح، بس عشان جاي لي بالريش الصغير ده على قد ما اقدر هطلعه. عشان لو كان اجالب الكبير كنت طبعا عرفت اتصرف فيه، لان انا بعرف انضفه اصلا بالريش. فكده على قد ما اقدر هغسل اشيل الريش ده. بس دي اول مرحله معانا. حبيت اوريكم الميه طلعت منها عامله ازاي، وهنشوف تاني مرحله مع بعض. زي ما انتوا شايفين كده حبايبي، دي تاني مرحله معانا. وهننزل بكوبايه دقيق وندعك كويس جدا برضو. زي ما انتوا شايفين كده كل مرحلة بتبقى اهم من التانية. هنبدأ في المرحلة التالتة. طبعا انتوا شايفين الفرق بين الاول ودلوقتي. سيبكم من الريش، زي ما قلت لكم الريش مش عارفة اطلعه اكتر من كده لانه صعب مليش ضافر، فمعلش. في المرحلة دي بقى هننزل بملح، وبرضه هعمل المستحيل ان انا اطلعه. دي المرحله قبل الاخيره. هننزل بملح كده برضه، ادعكه كويس وارجع لكم. زي ما انتوا شايفين كده حبايبي، دي اخر مرحله في غسيل الطير عشان زفر، او في غسيل اي حاجه زفره زي البط وزي الحمام وزي اي حاجه. ده الميه دي طبعا بالملح، اكيد بالملح بقى. بعد كده برضه دي اخر حاجه، المرحله دي اللي هنطبخ من بعدها على طول، بس بعد ما ننضفه كويس قوي. الطير ده على فكرة، الطير ده في ناس بتسلخه، بتشيل الجلد ده بتشيله وبتطبخه كده. بس انا عشان ده صغير وكده مش عايزة اسلخه. بس دي اخر مرحلة معانا. دي بقى انا هبيته كده، مش هعمله النهاردة، لازم يبات كده. لو حبة تبيتيه كده، حبة مش حبة ممكن تخليه بعد ساعتين 3 كده. المهم ينضف من يشرب من البرتقال عشان ما يخليش ريحته زفرة، ومن الليمون وكده. زي ما انتوا شايفين ريحته بقت حلوة قوي جدا جدا من البرتقال.
بس انا مش هطبخه النهارده، بس انا حبيت اوريكم المراحل كلها بتاعه الطير وتنظيفه عشان ريحه الزفاره تطلع منه. بس هوريكم طبعا انا بطبخه ازاي. ده بتحشى بصل، بس مش النهارده بقى بكره. فانا استكفيت بالتنظيف الطير النهارده عشان الفيديو ما بقاش طويل عليكم. وان شاء الله هبدا بكره فيه، هبتدي بقى فيديو تاني فيه بطبيخه. هشوف بقى يا احط الاتنين على بعض عشان الفيديو يبقى واحد، او هعمل لكم البصل واعمل لكم طبخ الطير ازاي بس الفيديو تاني عشان الفيديو ما بقاش طويل عليكم. بس ده هتبيته زي ما انتم شايفينه كده عشان ان شاء الله اوريه لكم بكره وهو زي الفل. اسيبكم بقى، ما تنسوش اللايك الحلو اللي زيكم، وعقبال ما ارجع لكم تاني. باي.